الحمد لوليه والصلاة على نبيه، أما بعد. فيا عباد الله، إن محبة النبي صلى الله عليه وسلم أصل عظيم من أصول الدين، فلا إيمان لمن لم يكن الرسول أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. فمحبة النبي صلى الله عليه وسلم من محبة الله، وطاعته من طاعة الله، كما قال الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. ولقد تكاثرت الدلائل من الكتاب والسنة على وجوب محبة النبي صلى الله عليه وسلم، كما قال الله تبارك وتعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. ومن جميل ما قرأت الذي قال القاضي عياض رحمه الله في شرح هذه الآية، فيقول: فكفى بها حجة وفرضا ودليلا وتنبيها على وجوب محبة النبي صلى الله عليه وسلم وعظم خطرها واستحقاقه لها بالنبي صلى الله عليه وسلم، إذ قرع الله تعالى من أحب إليه من أهله وماله وولده والناس أجمعين، حتى توعد الله جل وعلا: فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. فجاء في الحديث، روى الإمام البخاري رحمه الله عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وكذلك ورد في الحديث عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: متى الساعة يا رسول الله؟ قال: ما أعددت لها؟ قال: ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صوم ولا صدقة، ولكني أحب الله ورسوله. قال: أنت مع من أحببت. قال أنس رضي الله تعالى عنه: فما فرحنا بعد الإسلام أشد فرحا من هذا القول: أنت مع من أحببت. فيا شباب الأمة، لا بد لنا أن نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكيف لنا لا نحبه؟ استمعوا جيدا وتخيلوا: من الذي أنقذنا من الكفر؟ من الذي أخرج هذه الأمة كلها من الضلال؟ من الذي يبكي لنا في دياجر الليالي؟ من الذي يشفعنا يوم القيامة؟ يا أيها الناس، استمعوا جيدا. فالإنسان يحب نفسه بالطبع، وأما يحب الآخر بسبب. وعامة الإنسان يحب الآخر بسبب جماله وكماله وإحسانه. فلو تأملت إلى جمال النبي صلى الله عليه وسلم فتجد أن الله تعالى ما خلق أجمل من النبي صلى الله عليه وسلم، كما قال حسان بن الثابت رضي الله تعالى عنه: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. وأنشدت عائشة رضي الله تعالى عنها: لنا شمس وللآفاق شمس، وشمسي خير من شمس السماء، شمس الدنيا تطلع بعد فجري، وشمسي تطلع بعد العشاء. سبحان الله يا عباد الله. ولو تأملت إلى إحسان النبي صلى الله عليه وسلم فتجد أن النبي صلى الله عليه وسلم كم أحسن هذه الأمة. فعندما يأتي يوم القيامة يوم عظيم ويوم صعب والموقف عظيم، وذاك اليوم كل واحد يقول: نفسي نفسي، حتى الأنبياء كذلك. الناس يأتون إلى آدم فيقول آدم: نفسي نفسي، ثم يذهبون إلى نوح وإبراهيم وموسى وعيسى
فكل واحد يقول نفسي نفسي. لكن عندما يذهبون إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء في الحديث: فيخر النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا، فيقول الله تبارك وتعالى: ارفع رأسك، ارفع رأسك، وسل تعطى، واشفع تشفع. انظروا يا أيها الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، لا ينسى النبي عليه الصلاة والسلام للأمة لهذا اليوم، اليوم الذي صعب، واليوم الذي مقداره 50,000 سنة كما قال الله تبارك وتعالى. فأخبروني، ألا يستحق الحب، ألا يستحق النبي عليه الصلاة والسلام اتباع السنة؟ فنسأل الله تعالى أن يرزقنا حب النبي صلى الله عليه وسلم واتباعه. اللهم صل على محمد، اللهم صل على نبيك، وصل على حبيبك، وصل على رسولك. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله